جايب لك يسوي. ايش عندك باقي هنا؟ مو قلت لك امشي. على حجي. يلا قدامي. السريع السريع مولاي. إيه، حلو زين، بسرعة تدبرت الفلوس ها؟ ما يطولن، ملاتي مال بيهم بركة، مليانات بركة. شنو علي ما دبرت فلوس؟ ان فلوسك نفسيتي. شو ورانا جاب لنا بس. شنو هاي الفلوس هني؟ ان هذول الفلوس هن اخذن امي هاي. با انا ما راح احكي وياك الخاطر امك، ماشي؟ ولك انا حج علي. يلا امشي تكسر قدامي. خير ان شاء الله. ما اعرف من جايين هنا. احمد، بدي اقول لك شغله. قول. تعرف وفاة امك شنو؟ شنو انت جاي تحكي يا معود؟ امي ماتت موت الله، المرة مريضه ورحت اسوي لها عملية وما لحقنا عليها. امك ما ماتت موت الله، امك انقتلت. تعرف من قاتلها؟ شلون؟ مثل ما سمعت، حج علي هو الكاتل. شلون يعني اعرف حج علي؟ واذا ما تصدق خالة خالة خالة، هذا الماي يا احمد وداع بيدور قال خل شربه. انت منو يما؟ خالة، واحمد راح يجيب فلوس العملية، قال روح اشرب العلاج. يلا قعد يلا يا هذا العلاج. يا هذا العلاج قوم. موتي خراب. لك هاي ليش هيك؟ لان حج علي نفس اللي سواه بيك سواه بي. انا لازم انتقم من الحج علي. وانا ايدك على هذا الشيء واصير وياك. زين شلون؟ هسه هم عندهم.